بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أهلا وسهلا بالمتتبعين والمتتبعات أينما كانوا. نتمنى من الله سبحانه وتعالى اللي مريض يشافيه الله، واللي مسجون يطلق الله سراحه. الموضوع ديالنا ديال اليوم الهواية ديال اليوتيوب، اولا الهواية ديال كما كنقولوا حنا ديال الفيديوهات. الهواية ديال الفيديوهات، النوبة الاولى كنت كندير يعني trépied وما كانش عندي التليفون اللي غادي نصور به ال trépied، ولا نصور به البلاصة اللي كنبات فيها، ولا نصور به المشاكل اللي كنعيش. ولكن في 2018 شريت تليفون، هو هذا اللي راه عندي كنصور به دابا حاليا. تصوروا معايا من 2018 هو معايا، يعني اكثر من خويا. التليفون هو الصديق، هو الرفيق. عندي اصدقاء كما كنقولوا حنايا، كاينين اصدقاء جدد، ان الصديق راه هو الرفيق، يعني ماشي الصديق، يعني كما كنقولوا حنايا في الوقيته ديال الصديق هو اللي كتلقاه في الوقيته اللي كتكون محتاجو. يا ديك واحد الصديق اللي الاسم ديالو طارق اقترح عليا، قال لي انت كتمشي كتجول كتسارى كتطلق رجليك، علاش ما ديرش قناة في اليوتيوب عبد الواحد؟ قلت له انا ما نعرفش متى ندير. قال لي ساهل، غتصور فيديوهات غتلوحهم. قلت له بلا ما نمونطيهم والو. قال لك لا بلا ما تمونطيهم. النوبة الاولى ما كنتش كنعرف نمونطي، ولكن في التالي وليت كنعرف نمونطي، وليت بزاف ديال الحوايج وليت كنعرف نديرهم. صافي مشيت من صوبت القناة في 2019، نهار ربما 17 اكتوبر، ما تفعلت لي القناة، يعني في ايامات كورونا تفعلت القناة، وما دفعت القناة للمراجعة حتى 2022 عاد دفعت القناة للمراجعة. دفعها لي واحد الاخ من كازا سميتو السي محمد، هو اللي دفع لي القناة للمراجعة، هو اللي صوبها، هو اللي قاد كما كنقولوا حنايا شحال من حاجة قادها، هو اللي صوب لي الادسنس، جزاه الله كل خير، كنشكرو. يعني الا بغيتي تصور عادي باش تصور، راه البداية صعيبة، البداية كتجي صعيبة بزاف باش تبدا كدير تصور وكدير، يعني ماشي بيه غادي تجي وتربح من اليوتيوب، لا من المستحيل. خاصك ضروري تدمر باش تربح من اليوتيوب، خاصك ضروري تخدم اي حاجة كما بغات تكون النوع ديالها. الخبز هو كنشريوه طحين، ولكن الا ما عجنتيهش واش غادي يولي خبز؟ ولا ما طيبتيهش واش غتاكلو خضر؟ كذلك الحياة ديال اليوتيوب او اي مجال كنتي متابع. بالنسبة للمجال اللي متابع انايا، يعني بلاص ما ندير جوج قنوات دير قناة وحده، يعني الا خدمت على قناة وحده احسن لي ما ندير جوج قنوات. يعني انا عارف كما كنقولوا حنايا واخا دير جوج قنوات ادسنس خاصو يكون واحد، ما خاصوش يكون جوج. وتا كان كاع مثال عندك جوج ادسنسات، خاصهم يكون عندك جوج سميات، كل سميه في شكل وكل مدينة في شكل، فهمتي؟ وهذا من المستحيل. كاينين الناس دايرين 20 قناه، 30 قناه، ولكن كيربطها في ادسنس واحد. اولا شوف كي كيدير، المهم المجال ديالو شوف كي كيدير. انا لا، واحد الخطرة المهم واحد الاخ سي محمد من مدينة مزار كنضر، هو المحتوى يعني المحتوى اللي عنده ديال اصلاح الهواتف الذكيه. المهم اي هاتف يصلحو. قال لي علاش ما دير جوج قنوات؟ يعني عندك جوج محتويات خصك دير جوج قنوات. لا، يعني عندي هواية فاش كنخرج خاصني نصور، وخاص يعني كما كنقولوا حنا الا خرجت، يعني دابا حاليا ما بقيتش كندير triple، لاني الا خرجت طلعت لكازا ولا مشيت لبن سليمان اولا مشيت للرباط اولا لتماره اولا الصخيرات، المهم المناطق اللي مجاوره حدايا دابا حاليا، يعني ضروري كنخطف فيديوهات. المهم كنحاول ندير فيديوهات، يعني مازال فيا واحد الحاجة، يعني مازال ما كنزعمش الفيديوهات بزايد، يعني ما يمكنليش. دابا كاينين الناس كيصور عادي ما كيتسوقش لبنادم، حتى انا ما كنتسوقش لبنادم. ربما فاش كنشد التليفون في يدي ما كنتسوقش لبنادم. هادشي راه غير ما عنديش المعدات، كون كان عندي المعدات نصور وما نديهاش في بنادم، واخا نبينو ما عنديش مشكل فيه، فهمتي؟ يعني ما نصور شحال من حاجة وشحال من لقطة كنصورها عادي، يعني هما جوج محتويات في القناة مزيانه بالنسبة لي انايا، مزيانه. انا عندي جوج محتويات في القناة. القناة الاول يعني المحتوى الاول ديال triple، يعني كما كنقولوا حنايا كتصور اي مدينة مشيتي لها كتصور فيها عادي. والمحتوى الثاني ديال تربيه المواشي كالابقار كالدجاج الغنم، يعني عندي خبره فيهم عادي، ماشي مشكل باش ندير. عاد نحتاج قناة وحده اخرى ندير فيها تربيه المواشي ولا لا. هنا كيبقى المشكل فين؟ في العنوان اللي غادي تكتب. انا يعني ما قاريش، ما نكذبش عليكم نقول لكم ودي راني قاري واصل ولا والله خوتي ما قاري تنهار، ولاني كنعرف نكتب بواحد الطريقة اللي هي انا كنتكلم هو كيكتب، يعني كيكون عندك ال connexion، ضروري يكون ان هذاك الطريقة كتخدم بال connexion، كيكون عندك ال connexion انت كتكلم وهو كيكتب لك المحتوى اللي فهمتي. ولاني كلمات متقاطعه ما كنعرفش نصوبها، كنحاول نتعلم ليها ساعة شوية صعيبة. كلمات متقاطعه كما كنقولوا حنايا خاص انسان يكون قاري وواعي، راكم عارفين انا ما قاريش، الوعايه واعي ولكن القراية ما قاريش. باش نكتب كلمات متقاطعه شوية صعيبة، مازال كنجي كندير 2023 شهر كذا كذا، فهمتيني؟ لان باش ندير المهم شي كلمة اللي تحفظ ما كنعرفش ندير كلمات اصلا. الفيديوهات ديالنا مازالين انا راكم عارفين يلا فيها 1500 وشي كذا و70 ولا كذا و80. تي ها يلا يلا دخل صافي، كما كنقولوا حنايا كيتقنعوا صافي. هذه الرواية ديالنا. نتمنى من الله سبحانه وتعالى تعجبكم المحتوى ديالي وتبارطاجيو هذا الفيديو مع الاهل والاحباب والاصدقاء. اما الطريقة ديال الربح من الفيسبوك اولا من التيك توك، يعني ما كنظنش ماشي من المستحيل، ما كاين حتى شي حاجة من المستحيل، ولاني ما نعرف انا بعدا ما عارفهاش. زيدون خاص، انا قلت لكم خاص انسان يكون قاري، اما انا ما قاريش ما يمكنليش يعني ندخل في شي حاجة ما عارفهاش، ماشي. والله يسهل على كل واحد، الله يسهل عليه. يعني كيدير اللي عنده محتوى في الفيسبوك او اللي عنده المحتوى في تيك توك، الله يسهل عليه. بالنسبة لي انايا المحتوى ديالي هو يعني في اليوتيوب. ويا اختي لو وصلتي لهنا ما تنساش الاشتراك تشجيع لنا فضلا وليس امرا منك. وكنشكروا جميع الاخوان، وسمحوا لنا لما كانش كتبان لكم الصورة، سمحوا لنا بزاف باش راكم عارفين الشمس، ماشي الشمس شوية ضاربه عندنا. وكنتمنى لكم مسيره موفقة ونختموها اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم كما باركت على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، وبارك على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم كما باركت على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.